والمخير فيهم يجي يتحداني نبهدلو، والله حتى نبهدلو، يورينا كيفاش كيدير هو هاد التجارة الالكترونيه، ما يجيش شي قرض يبدا يتنقز عليا. ولا عندي شي حاجة اخرى نقدر نقولها لهم نقولها لهم. اش بان لك في ديك الدورة اخويا؟ ديك الدورة اخويا بنادم تيهضر وما تيقول والو. قولوا له راجع دروسك. السؤال هو واش كتنصح المبتدئين يشريو من علي بابا ولا من كازا؟ علما عندي راس المال تاع 15000 درهم. اللي كيقول لكم الخوت في شي قناة يوتيوب تيقول لك اخويا شري سلعه من علي بابا وبيعها في المغرب وهكا راه كدير التجارة الالكترونية، كنقول لهذا السيد قبح الله وسعيك، الله ينعل والديك، يعني شي تنقولها لك هكا لانك كذاب حمار ما كتعرف حتى وزه، هذه بعدا ديك انت. وثاني حاجة اخويا راه ما كايناش شي حاجة سميتها التجارة، ما كايناش شي حاجة سميتها تنبيع من علي بابا، كايناش. هذه الهضرة اللي كتسمعوا راه تيضحكوا عليكم، تيتفلاو عليكم، هذوك كذابه، هذوك ما عندهم، ما كيديروش التجارة، هذوك تيبيعوا غير الهضرة، هذوك تيديروا ال dropshipping. اللي تيقول لكم هاد الهضرة ديال علي بابا وغتبيع في المغرب، هذوك كذابه، هذوك نصابه، هذوك ما يسواو بصله. شكون معاك واضح؟ ولا عندي شي حاجة اخرى نقدر نقولها لهم نقولها لهم. فهذا حاجة. ما غتشري من علي بابا شحال غادي تشري؟ حيت راه ما يمكنش لك تشري ال quantité من علي بابا، غتشري 5 6 الحبات الى هو جهدك. غتقول لي لا اخويا امين وانا شريت 100 حبه ودازت لي المرة الاولى، تنقول لك الزهر خدام معاك، تنقول لك الزهر خدام معاك، كون واضح. المجال ديال الاستيراد مجال بوحدو، ما يجيش شي قرض يبدا يتنقز عليا، شكون واضح. 15000 درهم اخويا غتمشي لكازا، هذا هو جهدك، كازا. ومن كازا تقدر دير l'importation الا كنتي ذكي، من كازا تولي دير l'importation، سوا انت سوا شي واحد. وهاد المسالة هادي ديال اللي تيقولوا لكم هاد القضية ديال علي بابا، حيت كلشي كيسولني عليها، هادوك كذابه، والمخير فيهم يجي يتحداني نبهدلو، والله حتى نبهدلو، يورينا كيفاش كيدير هو هاد التجارة الالكترونية من علي بابا، يوريها لنا. شكون واضح؟ كدير l'importation هضره، كتضحك على الدراري تقول لهم نشريو سلعه من علي بابا ودير شركة l'importation هضره. اش تكذبوا على عباد الله، الله يجازيكم بخير. اش بان لك في ديك الدورة اخويا؟ ديك الدورة اخويا بنادم تيهضر وما تيقول والو، وبنادم تيقول لك شوف، كيقول لك تكلم لكي اراك، وفعلا عندما يتكلم نراه، ماشي غير اراه، نراه. زعما كارثي هذاك الشيء، انا نقولها لك زعما كارثي، لا vraiment كارثي، و تيبين على واحد المستوى اللي هو مستوى جد جد هزيل. اقول له راجع دروسك، لانه فعلا انت بعيد عن المجال يا صديقي.